اهلا بكم في قناة الامبراطور. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. الفيديو ده هيكون التوقعات العاطفية لمنفصلين برج الجوزاء، طاقة مفتوحة. قبل ما نبدأ الفيديو ادخلوا على التعليقات واكتبوا يا رب بنية الفرج. برج الجوزاء، أنا شايف إن يمكن في كتير منكم بسبب البعد أو الانفصال أو الخذلان اللي ممكن تكونوا مريتوا بيه مع الشخص ده، يمكن ما بقيتوش عايزين إن انتوا تبادروا بالتواصل. يمكن انتوا حاسين إن خلاص اكتفيتوا من الألم أو من التعب اللي ممكن يكون الشخص ده سببه لكم، سواء كنتوا في علاقة كراش أو سواء كنتوا في علاقة حب أو سواء حتى انتوا متزوجين والشخص ده مش بيبادلكم نفس الحب أو نفس الاهتمام، وانتوا حاسين ان المعاملة لازم تكون بالمثل او لازم تحافظوا على ما تبقى من مشاعركم عشان بلاش طاقتكم تستنفذ اكتر من كده في انتظاركم ان الشخص ده يبادلكم نفس الحب ونفس الاهتمام. في جواكم شعور قوي جدا بحاجة معينة زي ما يكون هتحصل، ممكن يكون استخارة بتعملوها في قرار معين، ممكن يكون في علامات أو إشارات بتظهر ليكوا بشأن أمر معين، ممكن تكونوا بتدوروا على أجوبتها. في حاجة زي ما يكون انتوا بقيتوا سايبينها على ربنا، ما بقيتوش بتشيلوا همها، اللي هو زي ما يكون لو في خير ربنا زي ما يكون هيرجعه لكم يعني هيرجعه ليكم أو هيحقق لكم اللي انتوا بتطلبوه. وزي ما تكونوا مسلمين طلب معين أو أمنية معينة ربنا، الشخص ده ممكن يكون في حاجات كتير انتوا متعرفوش عنها حاجة، زي إن الشخص ده ممكن يكون بيحاول إن هو يراقبكم أو يطلع لأخباركم أو يسأل عنكم وانتم متعرفوش. في حاجات كتير في يعني حياة الشخص ده، أو ممكن يكون في تفكير الشخص ده أو في نواياه انتوا مش على علم بيها أو متعرفوش عنها حاجة، وانتوا إحساسكوا ده اللي كان بيخليكوا تدوروا على أجوبة لأسئلة كتير جدا بتدوروا في بالكم أو محيراكم بتدور في بالكم أو محيراكم. ويمكن البعض منكم زي ما يكون يعني بذلت طاقة كبيرة جدا في المراقبة أو إن انتوا تستخرجوا الإجابات يمكن من الشخص ده، أو يمكن تشوفوا حد قريب من الشخص ده وتحاولوا تعرفوا عن الشخص ده أكتر. أنا شايف إن في حاجة ممكن تكونوا انتوا بتتمنوها، أنا شايف إن هي هتتحقق. زي ما يكون لو انتوا جواكم إحساس إن الشخص ده هيتواصل معاكم فهو هيتواصل معاكم، لو جواكم إحساس إن الشخص ده هيجي الوقت وهيعرف إن انتوا يعني غير أي حد ممكن يكون عارفه في حياته الأمر ده هيتحقق. لو جواكوا إحساس إن الشخص ده يرجع ويرتبط بيكم ويبقى في بينكم حياة، الأمنية دي هتتحقق. في حاجة كتير انتوا طال انتظاركم عليها وتحصلوا عليها، في حاجة كتير انتوا تمنيتوها هتحصلوا عليها، بس أنا شايف إن انتوا يعني صبرتوا كتير لغاية لما تعبتوا. انتوا ممكن يكون البعض منكم من كتر الصبر في الأمر ده فقدتوا الأمل، أو خلاص زي ما يكون حاسين إن مستحيل إن اللي انتوا بتتمنوه إن هو يتحقق أو إن انتوا تحصلوا عليه، بس هو هيتحقق وهتحصلوا عليه. أنا شايف إن في خير كبير ربنا شايله لكم. أنا شايف إن في عندكم جود كارما هنا. أنا شايف إن انتوا بقيتوا حذرين بطريقة غير عادية، يعني بقيتوا حذرين يمكن من كتر ما اتألمتوا أو من كتر ما انتوا تعرضتوا للألم، بقيتوا زي ما يكون عايزين يعني تحتفظوا مما تبقى منكم، يمكن من طاقة من مشاعر، بس في حاجة انتوا منتظرينها. يمكن كتير منكم اكتسبتوا حكمة معينة أو خبرة معينة أو طريقة معينة في التعامل، أو فهمتوا الشخص ده المفروض يعني تتعاملوا معاه ازاي عشان يعرف قيمتكم. في كتير منكم حتى ممكن يكون طريقة نومكم مش متظبطة، أو بتسهروا، أو ممكن يكون في عز ما انتوا بتناموا يمكن بيجيلكم أحلام مش كويسة، أو بتصحوا مخضوضين من عز نومكم أو من كتر التفكير مش قادرين حتى تناموا. طالما انتوا واثقين في ربنا وطالما انتوا سايبين الأمر على ربنا، بلاش تخلوا الشيطان يتملك منكم بالأفكار السلبية عشان ما تكونوش مقيدين. انتوا عارفين كويس أوي ازاي تتعاملوا مع الشخص ده، انتوا في حاجات كتير اكتسبتوها من العلاقة دي، ممكن يكون خبرة في العلاقات، طريقة التعامل، قوة في إن انتوا ممكن ما تظهروش كل ما بداخلكم من مشاعر، لأن زي ما قلت لكم أنا شايف إن في كتير منكم مبقاش بيعبر عن مشاعره أو مبقاش بيبين حبه أو اشتياقه زي ما كان الأول. كتير منكم يمكن كان الشخص ده متعود إن انتوا اللي بتبادروا بالصلح، دلوقتي ما بقيتوش إن انتوا تبادروا بالصلح،
مهما الشخص ده ممكن ضايقكوا أو كان في بينكم خناق، كنتوا يمكن انتوا اللي بتبادروا، أو انتوا اللي بتصلحوه، أو انتوا اللي بتجروا عشان تراضوه. الشخص ده وحتى لو انتوا مش غلطانين، بس دلوقتي لأ، انتوا دلوقتي اتغيرتوا. انا شايف ان انتوا اتغيرتوا. الشخص ده ممكن ندمان على تصرفاته، او مش عارف يعمل ايه، او حاسس ان هو متلخبط، او مش فاهم ايه التغيير اللي حصل. بس الشخص ده يعني حس ان هو ممكن يكون كان ضحية لافكاره، كان ضحية ان هو يعني يستسلم لافكاره، او ان هو يبقى ضامن وجود الشخص اللي معاه بدون ضياع. ممكن يكون الشخص ده حاسس إن الدنيا معنداه، أو الظروف ممكن تكون مش سامحة إن هو يقدم اللي انتوا ممكن تكونوا بتتمنوه. أو ممكن يكون حاسس إن حياته متلخبطة، أو الدنيا ماشية عكس ما هو عايز. بس الشخص ده فيه حاجات كتير، في أصوات كتير في دماغه مش قادر إن هو يعني يسكتها. في تعب كتير هو بيمر بيه بس محدش بيحس بيه. الشخص ده لما بيكون لوحده بيبقى دماغه بتنفجر من كتر التفكير. بس في حاجات انتوا يعني سعيتوا ليها، ربنا هيرزقكم فيها النجاح، وهيحقق له وهيحقق لكم، هتكون لكم. بس في نجاح في حياتكم، أنا شايف إن اللي انتوا بتتمنوه ربنا هيرزقكم بيه، وهيبقى في نجاح كمان في حياتكم. وفي أمنية، في حاجة هتوصلوا لها، في حاجة انتوا سعيتوا ليها، انتوا هتعرفوا توصلوا لها. بلاش الحزن، بلاش الخذلان، خليكم ماشيين بالطرق اللي انتوا يمكن اكتسبتوها في التعامل مع الشخص ده. وما تبينوش ان انتوا في احتياج، بل بالعكس لازم تبينوا. يمكن الشخص ده بيحب ان هو اللي يطلب الاحتياج للعاطفة او للمشاعر او للاهتمام، هو اللي يبادر. يمكن دي نوع شخصيته. لكن لما انتوا تكونوا منتظرين ان هو يهتم بيكوا، او ان هو يقول لكم كلمة حلوة، او ان هو يطلب منكم ان هو يشوفكوا او يخرج معاكم، الشخص ده بتحسوا ان هو بيبعد او بينفر. اتعلموا من أخطائكم عشان ما تقعوش فيها تاني. في حاجات كتير من تعاملكم مع الشخص ده المفروض تكونوا اتعلمتوها أو اكتسبتوها. بلاش ترجعوا لطبيعتكم الأولى أو طريقة تعاملكم العادية. كل واحد وليه طريقة معاملة بطريقة معينة. في شخص لما انتوا بتديله الاهتمام، أو يعني بتبادروا بالاهتمام، بينفر. في شخص بيكون عايز هو اللي يبادر بالاهتمام، أو هو اللي يطلب منكم إن انتوا تهتموا بيه. هي الشخصية دي أنا شايف إن هي كده، أو حاسس إن هي كده. تمام. دلوقتي الشخص ده بيراقبكم وندمان يمكن من البعد وعدم التواصل، أو مش عارف يعمل إيه أو يرجع إزاي، لأن هو متعود على طريقة معينة منكم في التعامل أو في العلاقة. بس الشخص ده عايز يرجع تاني ومشتاق ويكون في بداية جديدة. لو عجبتكم القراءة، اعملوا اشتراك للقناة واعملوا لايك للفيديو.